السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ديالكم زهور الحراج. كنتمنىكم باش تبارطاجيو مع بزاف الناس. يلا نبداو لي سينونيم. السلام عليكم. باش نبدا المهم هذه هي لا بروميير لوسون بعد دوك المشاكل باش بدلنا لاشين وبدلنا لها السميه. غتقولوا لي علاش عطيتيها سميه وسميتيها بالاسم ديالك؟ سميتها بالاسم ديالي باش حتى واحد كاع دوك اللي كيقلبوا عليا ما يلقاونيش، الا اللي كيبغيوني ويعيطوا ليا في التليفون ويقولوا لي بغيناك ونقول لهم السميه ديال لاشين. داكوغ دو فاسون السميه ديال لاشين عارفينها الناس كلهم عارفينها. دونك التليفون ديالي هو هذا. داكوغ ها هو السميه ديال لاشين. انا غادي نخليه لكم في الاول ديال سميتو. Bon, les synonymes. Les synonymes, une maman طلبتني باش ندير ليها les synonymes. اشنو هما les synonymes؟ les synonymes هو كلمه كتاخذ كيكونوا بزاف ديال لي مو. on peut remplacer un mot par un mot. les mots كيكونوا بزاف بحال دابا كيكون maison, demeure, logement, baraque, villa, chalet. واحد يقدر يغمبلاسي واحد. داكوغ وهذا اشنو كيدير؟ سي بور ايفيتي كوا لا ريبيتيسيون. دونك سي كوا دابور ان سينونيم؟ سي دي مو، هما كلمات سي دي مو كي اون لو ميم سونس، عندهم نفس المعنى او ان سونس تري بروش، يعني واحد المعنى قريبه بزاف. فهمتوني؟ دونك اشنو هو ان سينونيم؟ ان سينونيم مجموعه الكلمات اللي نقدروا نستعملوهم واحد يقد يغمبلاسي الاخر، ولا هذاك عيان الاخر يجي في بلاصتو. فهمتوني؟ بحال دابا غنعطيكم اكزامبل. عندنا ميزون، عندنا لوجمون، دومور، ابارتمون، كاينين بزاف. انا درت لكم هادو. دونك الا كنا في اون فراز ou maison باش ما نعاودوهاش باش ما نكرروهاش dans une autre phrase اللي dans le même texte on peut dire logement حتى هو يقدر remplacer demeure تقدر remplacer appartement. داكوغ حتى لهنا مفهوم. دونك الا كانت دونك حنا غنعقلوا عليها هكا بواحد المفهوم اللي هو بسيط وغاد نضحكوا فيه. نهار لي ميزون تكون عيانه مريضه غتجي في موراها لوجمون، غتجي في بلاصتها لوجمون. ابارتمون مريضه صبحات راسها مريض غتجي في بلاصتها دومور. داكوغ وكاينه ستوديو، كاين شالي وبالي، المهم كاينين بزاف. دونك فاش يكون واحد مريض واحد يغمبلاسي الاخر. دونك لي سينونيم شنو هما؟ هي كلمات كيمعنيو نفس المعنى، وفاش واحد كيكون مريض الاخر كيغمبلاسيه. دونك علاش كيداروا بور ايفيتي لا ريبيتيسيون. ايوا استاذه ملي غادي نبدلوا هذا الشيء لو سونس دو لا فراز واش غادي يبقى هو؟ اي وي لو سونس دو لا فراز خصو يبقى. لو سونس هي المعنى. لو سونس دو لا فراز نو شانج با. نو با هو النفي. لو سونس دو لا فراز كيبقى. لو سينونيم ماشي الا جا ان مو سينونيم غادي يغير لو سونس دو لا فراز، لا كتبقى نفس المعنى. غير كان خصنا نختاروا الكلمه اللي غادي نديرو. انا مازال غنفهمكم، عرفتكم شويه ما غير تصنتوا ليا حتى الاخر. اون دوا حنا خصنا بيان شوازير نختاروا لو سينونيم اون فونكسيون بالنسبه دو لا فراز. هادشي ما مفهومش عندك يا استاذه. واخا انا ندير لكم اون فراز وغتفهموها مزيان. اكزامبل: دون ما ميزون j'ai une grande piscine. في الدار ديالي عندي بيسين كبيره. مزيان. اذا انا في العقل ديالي الدار ديالك غتكون اما ان شاتو، اما ان بالي، اما اون فيلا. انا بغيت نحيد ميزون، اش غندير في بلاصتها؟ غندير فيلا. دونك دون ما فيلا. الفيلا حنا عرفناها كتكون دار كبيره فيها جريده فيها. Donc, le synonyme de la phrase, on doit bien choisir le synonyme en fonction de la phrase. Donc, أنا ما درتش شي حاجة أخرى، خممت وقلت بأن dans ma villa j'ai une grande piscine.
دونك لا ميزون راها كبيره ولا فيلا حتى هي كبيره. اذا انا بقيت دائما دون لو سونس دو لا فراز. تصنتو مزيان. On ne va pas remplacer maison et villa par appartement. عمركم شفتوا appartement فيه une piscine. Donc واش غنقدر ندير dans mon appartement j'ai une grande piscine. لا. ستوديو عرفتوا شنو هو ان ستوديو؟ ان ستوديو هي كوزينه وبيت وحاشاكم حمام. اون باراك شنو هي اون باراك؟ هما دوك البراكات الله يصاوب الناس اللي ساكنين دون اون باراك. دونك هما عندهم لو ميم سونس. ميزون لوجمون دومور ابارتمون ستوديو باراك وكاينين وحدين اخرين، ولكن ما نقدش ناخذ باراك ونحطها هنا. دونك غنرجعوا الهضره اللي قلت لكم. on doit bien choisir. خصكم تختاروا مزيان لو مو سينونيم اللي غادي رامبلاسي داك لو مو اللي نتوما بغيتو ترامبلاسيو. فهمتوني؟ دونك ها نتوما باش تو une leçon sur les synonymes ياك. الوغ ما نكرهكمش، الله يعطيكم الستر. ها هو التليفون عندكم الواتساب، شفتوا؟ غتاخذوا ان اكزرسيس غديروه تصيفطوه ليا في الواتساب ديالي وغنصحوا لكم وغنردوا لكم. داكوغ. حاجه اللي بغيت نقول لكم، لاشين ديالي علاش بدلتها راه قلت لكم علاش. مشاكل دابا ان شاء الله ما بقاوش المشاكل. انا غنعطيكم دابا السميه ديالها. كاينين الناس اللي دونك غديروا زد اش و ار وديروا الحرش. هذه هي لاشين ديالي. اسمحوا لي قلت لكم ما كاين لا مونتاج لا والو. انا ما مسالياش المونتاج. عندي القرايه من لا بوتيت سينكسيون تاع لو باكالوريا، وعندي الناس ديال لا فاكولتي كنصيفط ليهم خدمتهم كنفهمهم. ما عنديش الوقت باش ندير داك المونتاج وداك الشيء. كي كنقول لكم خذوا لو كونتوني، خذوا اللي موجود، فهموه. اللي ما فهمش نتلاقاو دون لي كومونتير او نتلاقاو دون لو واتساب ديال هاد لو نيميرو. تصيفطوا سولمون ميساج او اوديو par WhatsApp. كنظن بان لا لوسون اي كلير. ميرسي دو لافوار سويفي. بلاتي الله يجازيكم بخير. فاش تكملوا غنقول لكم واحد لا فراز وديروها الله يجازيكم بخير. طلبوا ربي يرحم ليا الاب ديالي اللي قراني مزيان، ويرحم ليا خويا علال ان شاء الله. الله يجازيكم بخير. نقولوا الله يرحم الاب ديال هذه البنت والله يرحم خوها علال ان شاء الله. شكرا لكم بزاف والامه الاسلاميه ان شاء الله.